حياكم الله مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الديار الفضائية، وحلقة جديدة من برنامج خلاصة الطبيعة. عودناكم في كل حلقة نتناول موضوع ونحاول من خلال هذا الموضوع نتعرف على أسبابه وكيفية الوقاية من عنده. اليوم راح نتحدث بخلاصة الطبيعة عن مرض مهم جدا وهو المفاصل. واحنا نعرف انه اليوم مجتمعنا العراقي وللاسف اغلب النساء والرجال وحتى بعض الشباب يعانون من الم المفاصل بمختلف انواعها. طبعا المفاصل بها كثير من الامور اللي راح نتحدث عنها مع الخبير الدولي الاستاذ صلاح الحكامي الحسني. اهلا وسهلا بك استاذ صلاح، ضيف في برنامج خلاصة الطبيعة. أهلا وسهلا بكل مشاهدي قناة ديار الفضائية. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. إذا مشاهدينا الكرام، أرقام هواتفنا أسفل الشاشة للاتصال والمشاركة والاستفسار حول معظم الأمراض اللي تعانون منها وكيفية علاجها من خلال الأعشاب الطبية. أنوه ببداية الحلقة أنه اليوم من خلال حديثنا عن ألم المفاصل وكيفية علاجه أنه أغلب العلاجات بها ضمان عند الخبير الدولي الأستاذ صلاح الحكامي الحسني، وهذه العلاجات هي مستخلصات طبيعية، يعني الأعشاب صناعية يصنعها بإيد الخبير حتى تكون ذات فائدة ومنفعة إن شاء الله للجسم. أرجع لك خبيرنا بداية، خلينا نتحدث عن أنواع المفاصل وأيهما أكثر ضرر على جسم الإنسان. عفوا، المفاصل بشكل عام التحليل إذا ردنا نسوي حتى نعرف الخلل وين، تحليل اس ار التهاب المفاصل. نعم. اكو اف ار الروماتيزم الرثوي، اف ار الروماتيزم المفصلي، الروماتيزم الدموي، العنقية، القطنية، الفقرات بشكل عام. يعني تحتاج إلى أن أولا فحوصات ترتقي إلى مختبر مختص بهذا المجال، وبعد معرفة السبب وين سيكون العلاج إن شاء الله هو الصائب للعلاج كالتهاب المفاصل أو دوال الساقين أو الروماتيزم الرثوي أو المفصلي أو بنفس الوقت الفقرات إذا كان انزلاق أو إذا دسك أو إذا انحراف أو إذا طبق. كل الأحوال علاجها إن شاء الله مضمون ومكفول علميا وطبيا بإذن الله تعالى من أفضل المستخلصات الطبية النباتية وأفضل المساجات العشبية. جابت نتائج عالية وعندنا فيديوهات تشير إلى ذلك المنطق. أثبتنا جدارة بعدد كثير من العلاجات وبالذات علاج السوفان. الآن وصلنا إلى مادة السي اتش إلفا اللي هي كلاجين. نوقف شوية من السوفان خبيرنا. اي نعم. شنو أسباب السوفان؟ السوفان هو غضروف انزلاقي يصير عملية تآكل به، وهذه العملية عملية هلامية. هي أول ما يفقد مادة الكلاجين اللي هي مادة الهلامية الحركية للغضروف هذا الانزلاقي، إذا تم جفاف هذه المادة يتم تآكل هذا الغضروف وبناءه صعب جدا، يصير الحركة جدا صعبة، آلام شديدة، فيحتاج إلى إعادة مادة الكلاجين أولا، وبنفس الوقت إعادة بناء الغضروف يحتاج وقت من 3 أشهر إلى 6 أشهر بإذن الله تعالى. وأثبتنا جدارة بعدد من الروماتيزم المفصلي والرثوي، وأثبتنا عدد كثير من السوفانات. الآن لدي فيديوهات الشفاء من قبل العديد من المحافظات لمرضى السوفان كبار سن، والسوفان علما يأتي بعد 50 سنة إن شاء الله تعالى، وأكو سوفان مبكر موجود لكنه بنسبة قليلة جدا. السوفان احنا بدينا اكتشفنا من النباتات الطبيعية والمستخلصات الطبية للأعشاب الطبية والزيوت مادة الكولاجين اللي هي تعيد المادة الهلامية لحركة المفصل. أما بناء الغضروف يحتاج 3 أشهر إلى 6 أشهر بضمانات وكفالات طبية علمية إن شاء الله تعالى. أكو علاجات اليوم منتشرة بالصيدليات هو عبارة عن شراب كولاجين، هذا إله أثر أو إله مفعول؟ لو ممكن هذا العلاج مع علاج الأعشاب ممكن ينطي مفعول؟ هو الطب التكميلي احنا نتكامل ويا العلاج التقليدي. نعم. كولاجين موجود كمادة تقليدية بالطب الطبيعي. نحن عندنا مكمل لهذا الكولاجين، بناء الغضروف أو تكملة بناء الغضروف أو تكملة الكولاجين الطبيعي اللي هو يستخرج من عدد من النباتات الطبيعية الطبية إن شاء الله تعالى. نعم. العلاج الكيميائي مع العلاج المكمل اللي حضرتك تقوم بتحضيره بنفسك يرافقه كثير من الأمور اللي ممكن أنه يتجنبها المريض حتى يكون الشفاء بدرجة إن شاء الله خلينا نقول 90% إذا مو 100%. شنو الأشياء اللي ممكن هو لازم يتجنبها أو يكون حريص على أدائها؟ يعني هو إذا تعرض إلى قضية السوفان عليه مراجعة المختص، الطبيب المختص، وبعدها إلى المختبر وأخذ الأشعة والدوبلر الملون حتى يقدر يرتقي إلى
مصداقية الغضروف هو متآكل أو هو تيبس أو فقدان المادة الهلامية الكلاجينية. إذا مشاهدينا الكرام فاصل ونرجع بقيانا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا أحمد من شعب فلسطين أبو عتاج، أعاني من مرض القولون وال12 صار لي سنتين من الدكاترة وما وقعوا على عبتي، ودكتور صلاح أعطاني علاج والحمد لله والشكر. خابرت الباحة نعمة وخير وبركة، نعمة الحمد لله، وحيعطيني علاج إن شاء الله. وخابرت أنا العلاج بعد. أهلا وسهلا بكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. راجعني الأخ أحمد من بغداد من شارع فلسطين أبو الإنتاج، كان عنده طرحة ال12 والقولون. عرض لي هذه الأطباء والوصفات والسونارات اللي ماخذها كلها، ماخذ كلش علاجات كثيفة يعني امبرازول، تقمت، سنتاك، سبرادار، ليفراكس، كولونا، كل أنواع العلاجات ماخذها. قال لي دكتور أنا أشتكي من حالة نار وقت الصيف تشتعل نار وحموضة واضطراب بالقولون، شغل ما اشتغل كلش متأذي كلش تعبان، صار سنتين افتر عند الاطباء. بفضل الله تعالى انطيته وجبه واحده من العلاج. البارحه خبرني قال لي دكتور اني اسال الله يحفظك، انا الان رجعت لشغلي ما عندي قولوني طاب، معدتي طابت، ما عندي اي شيء بعد الحمد لله، بس اريد وجبه. قلت له تعال لي، فهاي وجبه ثانيه ان شاء الله تعالى انا اقدمها الاخ احمد ان شاء الله وبس. بسم الله الرحمن الرحيم. إني المواطن علي حسين عبيد الجابري من أهالي ذي قار قضاء سوق الشيوخ. تعرضت إلى جلطة دماغية، نقلت أثرها على المستشفى القلب بالناصرية، فأجروا فحوصات وقالوا اجراء عملية تبديل شرايين، وهاي الفحوصات موجودة. فمن قالوا تبديل شرايين أمنت الدم وقالوا بدون ضمان، تراجعت عن العملية وصفوا لي الدكتور والخبير صلاح الحكام الحسني، وراجعته وراويت التقارير اللي عندي الموجودة الماخذها اللي بيها الانسداد من 71. راجعته، أخذت أول وجبة من عنده، أخذت التحاليل ويم الدكتور رافد، لقى من 71 إلى 50. قال هذا يعني شرايينك شوية تجاوبا. أخذت لي بعد شهر، أخذت من عنده الوجبة الثانية، نزل من 50 إلى 36. فهم بالتحليل يم الدكتور رافد قال هذا شرايينك هسه مستقرات تقريبا، يعني 36 هذا الحد الأدنى ماله، وأنا يعني قال ما يحتاج لك بعد أنت تاخذ دولار عليهم، شرايينك زينة ومستقرة. فأنا جيت هنا أشكر الدكتور والخبير صلاح الحكام الحسني، وأنا موصله جماعة يعني رشدتهم عليه وجوا راجعوه، وهسه هم يعني الوضع مالتهم مستقر زين. لا شكرا وتحياتي الأخ علي، والله سبحانه عز وجل من عليه بفتح الشرايين وسدد الشرايين وصار صحته زينه، والان حكي طبيعي، كان ما يقدر يحكي وكان عنده عكازه، الان يمشي طبيعي. وارسل لي 3 اشخاص كذلك هم ماتين عندهم سداد وانفتح انسدادهم، واسال الله ان يفتح شرايين كل مريض ان شاء الله. راجعت الدكتور صلاح الحكامي، عندي التهاب بروستات الحاد، تضخم بروستات الحاد، وعندي التهاب القولون العصبي. حقيقه اعطاني علاج بفضل الله وفضل الدكتور، طبعا طب اعشاب مدة 21 يوم شافيت عليه، وانا اشكره طبعا شكرا جزيلا وبارك الله به والله يكثر من امثاله. وحاليا طبعا بعد ما اخذت السونار النتيجة من 85 الى 35% السايز، وضعي الحال الان كل جدا طبيعي يعني، وانا اشكره.
رجعنا لكم من جديد مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الديار. شفتوا بهذا الفاصل عدد من الحالات اللي تم شفائها بعون الله سبحانه وتعالى وبفضل من عنده. الشفاء كان هو عن طريق الخبير الدولي الأستاذ صلاح الحكامي الحسني بوصفات علاج، واحدة منهم ممكن تكون هي الوصفة المدهشة خلي أسميها. خبيرنا كانت حالة لانسداد بالشرايين، بعد ما أقر الطبيب أنه إجراء تبديل لهذه الشرايين، ناس وصفوا لهذا المريض الأستاذ صلاح، وبالتالي رجعت حالته طبيعية. هذا شلون تم؟ هذا رجل راجعني من محافظة ذي قار سوق الشيوخ، عنده جلطة دماغية، كان ما يحكي، يعني الحكي ماله أشبه مع احترامه له وفي إجلال مثل المخمور، يعني ما يقدر يتكلم. انسداد في الشرايين، اي كلش ثقيل طبعا، وعكازه وصعب جدا كان. بعد ما وصفوا له، اكو كان رجل متعالج من تضخم بروستات في الناصريه، قال له تروح تراجع الخبير صلاح الحسني ان شاء الله تجد خيرا. فخابرني، قلت له اهلا وسهلا بك، تفضل تعال. فمن اجاني طلعت على كل تحاليله والايكو ماله، قال لي انا عندي انفتاح شريان، بقى عندي 2 تبديل شرايين، امنت الدم للعمليه نعم. وامنت كل شيء، بس ما ضمنوا لي، فتراجعت. اي فتراجعت، فقمت باعطائه. اني عندي زيوت خاصه مستخلصها باشرافي، خاصه بفتح السدد. نعم. كل انواع الشرايين. استعمل الوصفه بغض النظر عن العمر خبرنا. اي نعم، ما له علاقه بالعمر. استعمل الاعشاب الطبيه والمستخلصات الاخرى اللي وياها. الوجبه الاولى كان عنده 70 صار 50، الوجبه الثانيه رجع 36، استقر الشرايين طبيعيه بتوقيع دكتور رافد مدير مستشفى الامراض القلبيه في الناصريه ودكتور اسماعيل. هذا ايش قد كان الوقت؟ 3 وجبات. 3 وجبات؟ يعني كل وجبه ايش قد استغرقت؟ تقريبا شهر. كان اكو بعض الارشادات الصحيه اللي ورجع طبيعي جدا، يتكلم طبيعي الان، صوت طبيعي جدا، هو عكازه ماكو، حتى حالته الصحيه جدا جيده، يسير طبيعي جدا، ما عنده اي انسداد، واستقرت شرايين 36 طبيعيه جدا. هذا الامر ممكن يستغربه الطبيب؟ اكيد. هو لانه بعد ما اقر عمليه، يعني اذا يتكلم هو كيمياء، هو دز لي شكر مدير المستشفى. نعم. واطباء الخاصين كتبوا لي رساله شكر وتقدير على هذه المبادره اللي قمنا بها بالاعشاب الطبيه، واعترفوا بالطب التكميلي هو طب مكمل للطب التقليدي، والان ثبت جداره، والان هم الاطباء ابتدوا يحولون لنا حالات مستعصيه مثل هيك حالات ان شاء الله بدل تبديل شرايين. الحاله الاخرى كان اكو قولون. احنا عندنا جداره على القولون، وعندنا فيديوهات كثيره. نعم. التهاب القولون، تهيج القولون، انتفاخ القولون، الامساك المزمن، قرحه الاثنى عشر، قرحه المعده، هذا كله مضمون ومكفول طبيا وعلميا. خبيرنا، تعتمد العلاجات عن طريق كبسول كاعشاب لا عن طريق شرب؟ نحن فريق متكامل. نعم. فريق متكامل من خبراء من جامعه بغداد، دكتور علي الحسناوي دكتور غذائي، دكتور ابراهيم جبور دكتور صيدله، أنا اختصاص مستخلصات أعشاب كيمياء نباتات. عندنا معمل الرائد، عندنا مستخلصات بها موافقة وزارة الصحة، مستخلصات تمت بإشراف خبراء مختصين بهذا المجال. نعم. الآن هي اللي أثبتت الجدارة. الآن أنا أداوم في مركز الرازي كل يوم جمعة من الساعة 3 للساعة 10 مساء، باقي الايام في بغداد جديده ان شاء الله تعالى مع زملائنا، حلقه متكامله ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفقكم، واكيد هذا هو بخدمه الناس. يعني يوم من الناس اللي هي ما عندها تسوي العمليه او خايفه من اجراء عمليه او صعب عليها انه تراجع الاطباء بشكل مستمر، ممكن يكون الطب البديل هو الكفيل بعلاج هذه الامراض، ولكن على شرط انه الضمان ويروح للشخص اللي هو عنده مصداقيه باعطاء هذا العلاج. اكيد ان شاء الله. احنا فريق متكامل، حلقه متكامله ان شاء الله تعالى للبحث عن الامراض المستعصيه وايجاد حلول للامراض المستعصيه بالشفاء ان شاء الله بالصحه والعافيه ان شاء الله. بالصحه والعافيه لكل المرضى. ايضا كان اكو فيديو اخر لمريض بالبروستات، احنا تحدثنا بحلقه عن البروستات. نعم. واليوم عرضنا فيديو شفاء من هذا المرض. احنا البروستات اثبتنا عليها وبصمنا عليها ان شاء الله تعالى، اذا كان تضخم او التهاب، وشرحناها البروستات. نعم. وبعد شرحها ان شاء الله تعالى تم اكتشاف علاجها للتضخم والالتهاب بجداره وبضمان مؤمن 100% ان شاء الله تعالى. خبرنا سؤال ممكن يتبادر الى ذهني، انت الان وصلت مرحله انه تقدر تعالج الامراض عن طريق مستخلصات الاعشاب، وبالتالي تحاول من خلال مستخلصات الاعشاب وكيمياء النبات تخلق علاج او تصنع علاج ممكن انه يشافي هذا المرض، وانت ايضا خبير بالتجميل، استشاري تجميل أكيد من الدرجه الاولى حسب ما اعرف انا. نعم. بعدك تبحث، بعدك تشوف انه اكو الاعشاب ممكن استخدمها بعلاجات احنا أخرى. مستمرين في الابحاث والدراسات، نحن حلقه متكامله في مركز الرازي. هذه عمليه تطوير مستمره. نعم
مستمرين بالدراسه العلميه والبحث عن الامراض الاخرى وعن كل الحالات المستعصيه. امراض الصدفيه وجدنا علاجها تمت ان شاء الله، الاكزيما، الامراض الفقاعه، امراض البهاق، باشراف الاخ ابراهيم الجبوري الان عنده علاج اكتشفه هو البهاق مضمون مكفول 100% في مركز الرازي. ما شاء الله. إيه؟ نرجع على موضوع حلقتنا، احنا اليوم كنا نتحدث عن المفاصل. نعم. انتهينا من عملية من السوفان، وقدرنا نعرف انه اكو علاج للسوفان ومضمون الحمد لله. نجي على الانزلاقات. الانزلاقات العنقية والفقرات اللي اكثر شيء اليوم الشعب العراقي يعاني منه، والرابعة والخامسة. نعم. هذه بالطب انه عملية، لابد من العملية. يعني هي الفقرات يكون عمود فقري عليها ضفيره من الفقرات تكون بين فقره وفقره او فتحه بها غضروف. تلتزم بالحبال اللي حبال الظهر اللي هي تلتزم الفقرات وتعطي تغذيه. نعم. من طبيعه هذا الغضروف يكون لين هلامي، من يصير عليه طبق يصير جفاف به، ما يوصل غذاء في اعاز المكان اللي ما يوصل هذا الغذاء، الالم والخدر والتنمل. فاحنا قدرنا نسوي 6 ركشن عن طريق مساج من النباتات الطبيه مثل السحب، وبعد 6 ركشن هذا اللي هو سحب. المساج هذا يكون عن طريق دون ضغط، طريق انسان مدلك او جهاز فوق الحمراء وتحت تهيئ الجسم للمساج عن طريق الزيوت. نعم. واكتشفت الناس شفاء كثيره، والان لدينا فيديوهات اذا تامن الاتصال هسه تشوفين حالات جدا مستعصيه بالفقرات تشافت، والان هم مستعدين على الاتصال وعلى عرض الفيديوهات ان شاء الله تعالى. نعم. الفقرات سببها العنقيه او القطنيه او بشكل عام. ثقل لو ممكن انه مره ان يكون يعني هو يرفع ثقل بدون تهيؤ للشد العضلي. نعم. مره ان يكون التواء، مره يكون طبق، مره يكون هو اصلا او حركه يعني مفاجئة حركه مفاجئه تكون عنده تسوي. اما التكلس في حاله بناء تكلس الياف تكون فوق الفقرات فتسوي اعازات خضر وتنمل، طنين بالاذن، دوخه ودوار. هذه احنا قدرنا نكتشف لها علاج ان شاء الله يذوب هذه التكلسات وبسلامه وامن وامان ان شاء الله، ويتم الشفاء وينهي الخضر والتنمل تماما ان شاء الله. في حال تهشم هذا الغضروف وجدنا اعاده بناء. نعم، عندنا بناء الغضاريف قلت لك الكولاجين والماده الهلاميه اللي تبني الغضاريف ان شاء الله تعالى وتامنها تماما. خبرنا تعرف اكو بعض الحالات اللي يعانون من الانزلاقات او تهشم بالغضاريف ممكن ينامون بالفراش ما يقدرون يقومون. اكيد اكيد، لانه هو حركه الجسم تعتمد على الفقرات القطنيه على الاطراف السفلى. نعم. الفقرات العنقيه على الاطراف العليا. نعم. وهذه الاطراف هي الانسان ما يقدر يتحرك بدون الاطراف. صح. كل حركته بالاطراف. فاحنا استعدينا استعداد تام لعلاج هذه الاطراف العليا والسفلى بشفاء تام ان شاء الله تعالى، ومستخلصات اعشاب طبيعيه طبيه من ضمن الزيوت الطبيعيه ان شاء الله بامن وامان ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. خلينا نقول لمشاهدينا الكرام انه عنوان المركز موجود في بغداد الجديدة قرب أفران الفراشة شارع الصالونات. أوقات الدوام يوميا من الساعة 10 صباحا إلى الساعة 6 أو 7 مساء. وأيضا يعني يوميا موجود الخبير عدا يوم الجمعة من 3 ل10 مساء في مركز الرازي في منطقة المنصور. طبعا أكو خدمة توصيل بالمحافظات حتى ما ننسى أنه يمكن أبو المحافظة يقول أنا شي يجيبني شي يرجعني وشو راح أخذ العلاج. خدمة التوصيل موجودة، وكل اكو ليبل خاص داخل كل علاج يوضح لك كيفيه استخدام هذا العلاج، وهذا ما يستغني عنه تتصل بالخبير حتى ينطيك كل النصائح الخاصه باستخدام العلاج اللي ممكن انه يسبب لك الشفاء ان شاء الله. خبيرنا احنا عفوا ست هدير عفوا هسه الان احنا مستعدين الواتساب اللي عندنا اللي هو 0780 نعم. 1916 190. هذا الواتساب ممكن اي مريض يدز رساله ويشرح حالته واحنا نتصل به. عندنا خدمه مركز نتصل به ونشوف حالته وندز له العلاج عن خدمه توصيل. وعندنا شركه الان تمثلنا شركه غدق دليفري، هاي خاصه بنا الشركه بالوقت الحاضر هي تمثلنا. يعني كل التوصيلات عن طريق هذه الشركه. نعم. بنفس الوقت مستعدين انا تليفوناتي الخاصه 0790 9 0790 4 888 0780 3299 542. هاي التليفونات الخاصه. هذه ارقامك الخاصه اللي يقدرون يتصلون عليها. اي انسان يريد يتصل عني الاستشاره والاجابه ماكو اي مانع ان شاء الله تعالى حتى لو بعد البرنامج. ان شاء الله اكيد. يعني انه لمشاهدينا الكرام انه بعد البرنامج نفس الارقام تقدرون تتصلون
وتتكلمون مع الخبير من أجل معرفة العلاج الخاص بالأمراض اللي تعانون منها، وهذه يمكن هي خدمة يقدمها الخبير. أنه البارحة احنا اكتشفنا نعم. كريم للبشرة يسمونه اوفر اول، يعمل على كل مشاكل البشرة. يعني هذا عن طريق تجربة؟ طبعا تجربة ملموسة منظورة عينية مادية. يشتغل على تجديد الوزنات، إزالة السواد تحت العينين، إزالة الخطوط، نمش وكلف ومبيض البشرة، مغذي بنفس الوقت، يزيل البيلينج والبلانك زيوان. نعم. يشتغل على أثرات حب الشباب، يشتغل على النضارة والإشراق. النساء البسيطات يعني اللي ما عندهش ثقافة البيلينج حتى يعرفوا شنو يعني تقشط بس. نعم. هو هذا يعني هو دهون أو طبقة. بلانك زيوان يعني يشيل المسامير السوداء والسوادات اللي موجودة. نعم. بلانك زيوان يعني يقشر المكان هذا بأمان. ومن افضل الزيوت الطبيعيه الطبيه اللي بيشتغلها على المكاين مالتنا، ومن افضل الاعشاب الطبيه. هذا الكريم مضمون ومكفول، واحنا مسؤولين عن استعماله وعنه. خلال 7 ايام نتائجه فوق 90% للنمش والكلف، للحبوب، للبياض، لتجديد الوزنات، لشد البشره، للسواد تحت العينين. يعني اشبه بالمرهم السحري. هو مرهم سحر. فتشي لا تعرف وتصير عليك فتشي يعني هذا مكفول ومضمون طبيا وعلميا، وكله مواد غذائيه، ما بأي مواد كيماويه. نعم. احنا نعرف انه كل موادك هي طبيعيه. اي نعم. لذلك تعطي الفعاليه القويه بالعلاج. كذلك كريم حب الشباب مضمون 7 ايام. نعم. يعني هو يعتبر حتى ونواصل مرحله اكل بيول، واكل بيول التهاب الجلد وازاله حب الشباب والدهون. مضمون ومكفول خلال 7 ايام. نعم. علاج النمش والكلف اللي هسه ذكرناه. نعم. علاج عندنا بياض البشره، بياض يسمونه شديد الفعاليه، مجيب جدا للبياض وسريع جدا بامن وامان للبشره، ومواد غذائيه طبيعيه. هسه انت ذكرت خبيرنا العلاج او المرهم السحري اللي انت اكتشفته او الكريم. نعم. هذا ممكن هي ما عندها كلف ونمش بس تقدر تستخدمه. اي هذا مغذي يجدد وجدات البشره. مغذي الاشراق للنضاره والاشراق. نعم. فتشي يعني هو هذا فتشي يعني اشتغلناه، يعني سميناه المرهم السحري لانه 3 ايام استعملناه كل الاصدقاء والاقارب شفنا نتائج فتشي مو طبيعي. نعم. نتائجه سريعه جدا. هذا شيء يفرحك خبيرنا. نعم ان شاء الله تعالى جدا جدا. تخلط بعض الزيوت او بعض لانه تعبنا استخلصنا عدد من الزيوت الطبيعيه الطبيه، وان كانت ثمينه هاي المواد، لكنه حصلنا على ناتج جدا جميل. هذا الناتج يعني نتائجه فوق 90% خلال اسبوع ان شاء الله تعالى. نعم. نقول لمشاهدينا الكرام انه المركز الخبير الاستاذ صلاح الحكام الحسني موجود في منطقه بغداد الجديده، قرب افران الصالونات، قرب افران الفراشه، شارع الصالونات. هذا هو العنوان. اوقات الدوام من 10 الصبح الى 6 او 7 مساء، اضافه الى انه كل الايام موجود الخبير. طبعا عدا يوم الثلاثاء مساء لانه هو يكون موجود ببرنامجنا خلاصة الطبيعة. يوم الجمعة الخبير موجود في مركز الرازي من الساعة 3 للساعة 10. هذا اليوم طبعا مخصص هو يمكن للبحث اكثر، انه انتم كفريق تجتمعون. نعم. اجتماع وتحاولون انه تشوفون شنو اللي وصلتوا له بهذا العالم. احنا عندنا قلت لك منتجات الرائد. نعم. هذه المنتجات بها موافقة وزارة الصحة. تمت بإنجاز خبراء مختصين من الرقابة الدوائية. خبيرنا. نعم. من الرقابة الدوائية ومن الصيدلة. نعم. هذه المنتجات أثبتت جدارة إن الحمد لله هي منتجات الرائد، وبها نتائج إن شاء الله. إضافة للدراسات المستمرة في البحث، نحن فريق متكامل، حلقة متكاملة للبحث والاجتماعات المستمرة إن شاء الله تعالى للتطور في مجال الطب التكميلي وطب الأعشاب إن شاء الله تعالى. إن شاء الله. نرجع إلى المفاصل. تحدثنا عن السوفان، تحدثنا عن الانزلاق، نتحدث عن الروماتيزم. الروماتيزم حالة مرضية مستعصية، يعني مرات يصعد وينزل، مرة يكون يعني هو الطبيعي إذا سوينا تحليل ESR الطبيعي مالته من 18 إلى 22 إلى هسه 24 إلى 30 ما يخالف. إلى 30 ما يخالف؟ أي ما يخالف. يعني إلى أعراض ولكنها بسيطة جدا، لكنه من يصعد فوق 40 60 80 نحن نوصل 100 110 عند الرثوي. فإحنا نحاول ننزل هذا الروماتيزم بالاعشاب الطبيه والمساجات الطبيعيه. التهاب ويترك هذا الالتهاب ويصعد بالالتهاب هذا يتضاعف يتفاقم حالته. فعليه انه فاثناء التحليل احنا
نقدر نعرف هذا التحليل ايش قد النسبه وصل بها. فعن طريق التحليل نعطي علاجات، وبعد العلاج ان شاء الله نقول له روح سوي تحليل، يقول دكتور انا نزل كان عندي 90 صار عندي 80 صار 70 او صار 60 او صار 40 الى ان نزله طبيعي، وبعدها يكون بسلامه ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. الدوالي اثبتنا بها جداره حتى وان كان صار لها 20 سنه مستعصيه، خلال 42 يوم مهما كان نوعها تنتهي تماما بضمان وامان ان شاء الله تعالى. هذا عن طريق ماده مساجات، تشربها لو مساجات؟ مساج خارجي يستعمل تدليك من الاسفل الى الاعلى خلال 42 يوم تنتهي الدوالي تماما. شنو الغرض من عمليه التدليك من الاسفل؟ لان هو تجلط دموي هذا تحت الجلد. نعم. لان الانسان مبني على فاكتورات، فاكتور 1 فاكتور 2 فاكتور 3 فاكتور 4 فاكتور 5 فاكتور 6 فاكتور 7 فاكتور 8. هاي الفاكتور يصير بها تجلط دموي تحت الجلد، فاحنا نقدر نعقب هذا التجلط بعلاجات تمنع هذا النزف اللي تحت الجلد وتعالج هاي الدوالي اللي هي اساس عند الحلاقين، عند معامل المختبرات، عند كثير من النساء، حتى النساء الحوامل كثير عند الحوامل. احنا اضمننا علاجها بكفاله طبيه مامونه ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. عمليه استخدام العلاج ضروريه بحذافيرها، يعني المعلومات اللي هي يعني اذا ما استخدمت نعم بطريقتها اللي انت كتبتها ممكن ما تنفع. يعني هو يكون يواظب على الدوز اللي احنا واصفين اياه حتى يحصل نتيجه فائقه الى ان شاء الله تعالى، نعم. وقريبه من الشفاء المستعجل، لان العراقي يحتاج شفاء مستعجل لانه تعبان من الاطباء المراجعات الكثيره. صحيح. فاحنا سوينا له دوز سريع اول مره وايجابي ومؤمن، لانه ماده غذائيه طبيعيه طبيه من افضل النباتات وافضل الزيوت، فوصلت الى نتائج. عندنا الان فيديوهات بس ما يسمح الوقت، كان عرضنا كثير من الفيديوهات اللي هي بها الدوالي والروماتيزم والامراض الاخرى ان شاء الله تعالى. الحلقات المقبله ان شاء الله نتحدث بشكل اوسع، وان شاء الله الفيديوهات الخاصه بالشفاء نعرضها من خلال الشاشه. طبعا المفاصل تحدثنا بها عن الروماتيزم، تحدثنا عن السوفان، تحدثنا عن الفقرات، بعد شنو ما تحدثنا عنه؟ احنا اضمننا الامراض الجلديه بشكل عام، اضمننا الصدفيه بكفاله. اي امراض صدفيه حتى التقيحيه صديديه، اضمننا علاج حب الشباب والبشر، اضمننا علاج الشعر بكفاله. الثعلبه، داء القراع، داء الحيه، التساقط، منع التساقط، تضخيم الشعر، اطاله الشعر ما يطول، تكثيف الشعر بامن وامان وبكثافه وطبيعيه طبيه وبمجال شامبو محلول. الان يوزع معروف باسم مركز مختصات الطبيعه او الطب البديل. سابقا وزعناه على عدد من الاخوه المحتاجين من الحلاقين، اثبت جدار الان ما نلحق نوزع لهم اياه، نعطي لبعض المرضى المحتاجين ان شاء الله تعالى. نعم. بعض الامراض الاخرى، العلاج الجهاز الهضمي اثبتنا جداره القولون والمعده والامعاء، اثبتنا التايفويد بكفاله خلال 7 أيام من 5 ايام ل 7 ايام بكفاله انه ماكو تايفويد ان شاء الله تعالى. كل الامراض اللي تتحدث نعم عنها او العلاجات اللي تنطيها او حتى الحالات اللي مكفوله مضمونه ان شاء الله تعالى. بالذات علاج الضغط الدم، نعم. الكوليسترول، دهون ثلاثيه، مكفوله مضمونه. علاج السكر احنا اكتشفنا علاج تنشيط البنكرياس، نعم. لافراز ماده الاولين حتى يتدفق الدم، يعني انت تعالج الداء حتى ما يسبب. اكيد احسنتي. وعندنا فيديوهات شفاء لاهل السكر ان شاء الله تعالى. البارحه اتصل بي شخص قال دكتور انا سكري وصل 64، قلت له خلاص وقفه. وقف نعم. اي 64. اليوم اتصل بي الصبح قال دكتور سكري 91، قلت له تمام باكر تجيني حتى اسوي لك فيديو على اساس اليوم يجيني. فكان اليوم عندي تصوير ما صار عندي مجال ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. اكيد انا اقول لمشاهدينا الكرام برنامج خلاصه الطبيعه. هذا البرنامج وجد لخدمه معظم اللي يعانون من امراض وما عندهم ثقه انه ممكن هذه الاعشاب تفيدهم. اليوم خلاصه الطبيعه من خلال العلاجات اللي يستخدمها الخبير الدولي الاستاذ صلاح الحكام الحسني اثبتت جدارتها، لانه من الطبيعه ياخذ الاعشاب ويستخلصها بنفسه ويحاول يصنع من عندها علاج ممكن انه يكون هو الطب التكميلي بالفعل. من نقول تكميلي اذا تكميلي. عفوا اكتشفنا علاج اخر للنساء لالتهاب النساء الحاد وشد عنق الرحم، هذا اثبت جداره مع الطبيبات النسائيه استعملناه معاهن، والان شكرا على هذا العلاج. علاج كلش ممتاز لالتهاب النساء المزمن الحاد ويشد عنق الرحم وبنفس الوقت يزيل الترهلات. اكتشفنا علاج هماتين يخدم الرجال تماما، ما يسعني انه المنطق حتى اتحدث عنه تماما، لازم يكون بفيديو خاص. هذا العلاج هو مرهم اسمه الماحق، وهذا الماحق انا اشتغلته بايدي وبه نتائج فعاله جيده جدا وكلها مواد طبيعيه طبيه ما باي سايد افكت، اي جانب سلبي ما به. نعم. وانا اضمن هذا الشيء بكفالتي
كوني اشتغله بايدي انا ان شاء الله. ان شاء الله. اذا نوه مشاهدينا الكرام رقم الواتساب مشاهدينا الكرام موجود اسفل الشاشه، ابعثوا رسائلكم وانطوا بها شرح تفصيلي عن الحاله، وان شاء الله الخبير راح عن طريق الخدمه اللي موجوده بالمركز راح يتصل بكم وراح ينطيكم العلاج الخاص بالحاله اللي انتم تشرحوها عن طريق خدمه الواتساب اللي موجوده بالرقم اللي هو اسفل الشاشه. ارجع لك خبيرنا، اليوم احنا من خلال خلاصة الطبيعة ومن خلال هذا البرنامج انه نريد ننطي ثقة للمواطن انه انت من تستخدم الاعشاب ممكن انه تجيك النتيجة اللي انت تريدها ان شاء الله. وهذا ممكن انه صعب تتحقق عند المواطن، ولكن عندما يجربه راح يشوف انه صح اكو تغيير. احنا وضعنا للمواطن ليبل استعمال نعم. طريقه الاستعمال مطبوع طباعه باللغه العربيه، وبنفس الوقت قلنا له من يوصل عندك العلاج بارقامنا اتصل بينا حتى نكرر ناكد لك الاستعمال الطريقه صحيحه، ونسمح لك بالاكل المسموح ونمنعك من الاكل الممنوع حتى يتم الشفاء ان شاء الله تعالى. نعم. ان شاء واللي الله. زاغل لا هاي مشكلته هو تصير له، يعني احنا نقول له لك هاي مو لنا. نعم. يعني انت تريد الطيب استعمل هذا الدوز بهذه الطريقه وامتنع من كذا واكل كذا، يتم عندك الشفاء ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. بس انت بالاول وبالاخير تعتمد التحاليل. اكيد. انت شغلك أكيد. كله بالتحاليل. احنا ما نقدر نعرف الحاله اذا ماكو تحليل. اذا مو تحليل. اكيد. ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. اذا عندنا تنظيم كافه انواع الهرمونات للنساء، يعني كل انواع الهرمونات وصلنا الى ناتج 100% تنظيم جميع الهرمونات. الاكياس المائيه على المبيض بدون تداخل جراحي خلال 10 ايام يزال الاكياس المائيه بدون اي تداخل جراحي. الستون اللي هو الحصى الكلى تفتيت جميع الحصى الا الحصوه الواحده اوكزار الكالسيوم تطور 3 اشهر، حصل المراره 3 اشهر، التهاب القناه الصفراويه المراره التهابها خلال 6 اسابيع ينتهي كل انواع الالتهاب. بنفس الوقت تضخم الكبد والطحال او التليف او التشمع وصلنا الى ناتج جدا جيد لازاله التليف والتشمع في الكبد. نعم. بفضل الله سبحانه عز وجل. العلاج او الاعشاب اللي انت تنطيها ممكن يتصرف بها المريض ويحولها الى كبسول ويشربها وتعطي نفس الكفاءه؟ لا احنا منطين الكبسول كبسول اللي هو عندنا علاج هسه الرائد اللي هو عندنا هي امبولات كبسولات. عندنا علاجات هي يعني هي مشتغلها احنا وفق الحاله اللي يستحقها المريض او اللي يحتاجها المريض. يعني ما تقدر تغير، انت اذا مطيه اعشاب يستخدمها بالمي فعليه انه يستخدمها بالمي. اي بهذه الطريقه. واذا مطيه كبسول يستخدم كبسول، ما من حقه انه يصرف. لا لانه هي حاله العلاج مالته بهذه الطريقه. بهذه الطريقه ان شاء الله تعالى. حتى يكون علم عند المواطن انه ممكن نعم. انه ياخذ العشب ويقول لك خليها بكبسول اسهل لي واريح. لا اخو احنا نخليها بكبسوله، بس هو يحتاج انه لانه الدوز يكون اعلى مثلا، لان ما تكفي كبسوله الحاله تحتاج اكثر. مثل الجهاز البولي اللي هو يحتاج مثل ملعقه طعام. نعم. تخدير بقلاص مي وتصفى، مثلا الكبسوله تصير نص جرام والجهاز البولي يحتاج الى سوائل. نعم. فما يصير تعطيه باودر انت. نعم. كنت تعطيه ماده سائله حتى تطهر هذا التيمول او السموم الموجوده بالجهاز البولي حتى تنزلها ويتخلص من عندها ان شاء الله تعالى. اكو بعض الاعشاب اللي ممكن يستخدمها المواطن بشكل يومي بحياته، هذه الاعشاب ممكن انه تنطي راحه للجسم؟ اكيد. هي كل الاعشاب هي كلها ورود فتجعل الانسان كالورد. صح. اذا ما استعملت بطريقه صحيحه. والعصبي ممكن اكو علاج؟ موجوده الاعصاب اللي هي كثير من الاعشاب هي مهدئه. كثير من الاعشاب مهدئه. الاقنعه للبشره 3/4 من الورود اللي هي تخلي البشره كالورد. 3/4 الاقنعه للبشره، يعني اكو اقنعه غذائيه من الطب الغذائي، اكو اقنعه من الاعشاب، اقنعه من الزيوت، اقنعه من الفواكه. نعم. متعدده. انا كخبير تجميل ومستشار في صناعه التجميل نعم. اشتغلت كل انواع الاقنعه وكل انواع المساج الكريمات والشامبوات، فشفت النتائج يعني متقاربه لكنه المواد متفارقه. مثل هنا بالفواكه، هنا بالاعشاب، هنا بالزيوت، هنا بالرز وبالبقوليات، هي كلها اقنعه غذائيه ولكنه الشفاء قريب المتكامل ان شاء الله، والمواد متفرقه ان شاء الله. ان شاء الله. اذا انا وللمشاهدين الكرام انه ارقام هواتفنا هي نفسها بعد البرنامج، تقدرون تتصلون على الخبير وان شاء الله اكو شفاء للامراض اللي تعانون منها. عنوان العياده موجود في بغداد الجديده قرب افران الفراشه شارع الصالونات. اوقات الدوام يوميا من 10 الصبح الى الساعه 6، عدا يوم الجمعه موجود في مركز الرازي. شكرا لك خبيرنا، شكرا لحضورك اليوم في برنامج خلاص الطبيعه. اهلا وسهلا يا مرحبا بكم. شكرا لكم، شكرا مشاهدين الكرام. شكرا. اذا مشاهدينا الكرام هنا وصلنا وياكم الى ختام هذه الحلقه من برنامج خلاصه الطبيعه. ان شاء الله الاسبوع المقبل حلقه اخرى، الى اللقاء. اهلا وسهلا.